كانوا 3 صحاب قرروا يهربوا من دوشة القاهرة ويروحوا رحلة تخييم في صحراء الفيوم. المكان بعيد ومفيش شبكة ومفيش سكان، بس في ناس كتير قالت ما تروحش هناك لوحدك. وصلوا عند وادي الحيتان ونصبوا الخيمة وبدأوا يولعوا نار. الجو كان هادي بشكل غريب لحد ما سمعوا صوت غريب ورا الجبل، صوت زحف على الرملة. واحد منهم طلع يبص وفضل ساكت ووشه اتبدل. رجع وقال لهم في حاجة بتتحرك بين الصخور شكلها مش طبيعي، بس التانيين ضحكوا وفكروا بيهزر. بالليل النار طفت لوحدها والبرد بقى غريب، كأن في حد واقف جنبهم. فجأة الخيمة اتشقت من النص وظهر ظل طويل جدا من غير ملامح. الصبح عربية الشرطة لقت الخيمة فاضية، مفيش اي اثر لحد الا كام صورة على الموبايل واخر فيديو مدته 3 ثواني بيظهر فيه وجه اسود غريب ورا الجبل. ومن ساعتها اي حد بيروح نفس المكان بيحلف انه بيسمع صوت حد بيناديه بصوت واحد من ال3 اللي اختفوا. ما تروحش الفيوم لوحدك، ولو رحت ما تبصش وراك.